هذا الكتاب هو رحلة مع أم كلثوم، فهو مجموعة من الذكريات والأحاديث المتنوعة التي لا يربط بينها سوى رابط واحد، وهو أم كلثوم. فأم كلثوم شخصية كبيرة من خلالها نعرف الكثير عن أنفسنا وبلادنا وثقافتنا. سوف تظل أم كلثوم تلعب دورا مهما في حياة المصريين، بل الوطن العربي أجمع، لأن الجسم يموت لكن الفن الجميل حي لا يموت. المقدمة: أسعدني الحظ بأن أكون صديق لكوكب الشرق الفنانة أم كلثوم. استمرت تلك الصداقة منذ 1966 عندما استطعت أن أحدد موعدا معها عن طريق صديقي محمد دسوقي ابن شقيقتها وموضع سرها، وحتى وفاتها سنة 1975. قد سافرت معها مرتين، الأولى إلى السودان والثانية إلى ليبيا، وكانت رحلتها الأخيرة إلى موسكو في سبتمبر 1972. وصلت أم كلثوم إلى موسكو ومات عبد الناصر في نفس الوقت، وهو موعد الحفلة المنتظرة، فاعتذرت أم كلثوم عن عدم الغناء وعادت إلى مصر. وبعد وفاة عبد الناصر عاشت أم كلثوم 5 سنوات لم تشعر فيها بالسعادة، فقد تعرضت لأزمات نفسية شديدة لأنه كان يحترمها ويقدرها جدا، فقد بدأ المرض يهاجم جسمها وماتت. لغز أم كلثوم: في الساعة 10 مساء كل أول خميس من الشهر يحدث شيء غريب في الشرق الأوسط. يهدأ الضجيج في الشوارع فجأة، يكف الشيوخ عن لعب الطاولة في المقاهي، الكل ينتظرون برنامجا معينا على راديو القاهرة. مدة هذا البرنامج 5 ساعات، ونجمته أم كلثوم. هنا في الشرق الأوسط شيئان لا يتغيران. هذه الكلمات خرجت بها مجلة لايف الأمريكية عام 1962، وقد أراد المراسل في هذه العبارة الماكرة أن يقول أن الشرق الأوسط مليء بالتقلبات السياسية والفكرية، لكن أرسخ ما فيها هو صوت أم كلثوم والأهرام. كانت بداية القصة في الريف المصري في قرية طماي. كانت أمها فلاحة اسمها فاطمة المليجي، وأبوها إبراهيم البلتاجي. كان السبب في اختيار اسمها لفتة دينية، فقد أراد والدها أن يكون اسم ابنته على اسم بنت من بنات الرسول. لم تتعلم أم كلثوم في مدرسة ولا في جامعة، بل تعلمت في الحواري والأزقة وعند الجيران. واللغز هنا هو أن تلك الصبية الصغيرة كانت تهون جراح المصريين بصوتها بعد الأيام الحزينة التي مرت بها مصر أيام الحرب العالمية الأولى. مع أم كلثوم. في هذا الفصل يتكلم الكاتب عن لقائه مع أم كلثوم، ويحاول كشف سر عشق الملايين لها. فأم كلثوم هي رمز البساطة والرقي والهدوء، فهي تقول أن الإجادة والإتقان هما طريق البقاء، حيث أنها تعيش مع اللحن والكلمات قبل تقديمهما للناس. ففي هذا اللقاء كشف الكاتب أن أم كلثوم تحب جميع أنواع الفنون، فمثلا الشعر، فإنها كانت تهتم بالشعر والشعراء وتدافع عن حقوقهم، وتعطي قيمة كبيرة للإذاعة، وتأمل بإعادة المجلس الأعلى للإذاعة الذي يضم أهل الفن والممثلين حتى يضع خطة إذاعية توائم ذوق الجمهور. ثم تحدثت عن المسرح الغنائي وقالت أن سبب توقفه هي التكاليف، فنحن نصرف الكثير على المسرح. لقد تأثرت أم كلثوم بكثير من الفنانين، فأول أستاذ لها هو القرآن الكريم، فحفظ وتلاوته علمتها سلامة مخارج الألفاظ. وثاني أستاذ كان والدها، فهو من اكتشف صوتها وقام برعايتها، وهو الذي ربى شخصيتها. والشيخ أبو العلا محمد هو أحد أساتذتها الأساسيين، وهو من لحن لها بعض من أغانيها، وهو من جعلها تفهم وتشعر بالموسيقى الشرقية. وأستاذها الرابع هو صديقها هو أحمد رامي، فهو من ساعدها في قراءة الشعر العربي. وطبعا بعد أن عرف الكاتب أن أم كلثوم تعشق الشعر، سألها عن شعرائها المفضلين، وهما مهيار الدلمي والشريف الراضي وأحمد شوقي، والكاتب المفضل لها هو طه حسين. أم كلثوم ترى أن العولمة مفيدة لنا، ويجب أن نتأثر بغيرنا، لكن بدون أن ننسى أنفسنا، فيجب أن نحترم شخصيتنا. وتهتم أم كلثوم بالرسم الذي يميل إلى الوضوح مثل لوحات صلاح طاهر. فبعد هذا اللقاء اكتشف الكاتب أن سبب حضور الكثير لحفلات أم كلثوم ليست متعة فنها فقط، بل إنها متعة شخصيتها الإنسانية.
أم كلثوم والمثقفون. في هذا الفصل يتكلم الكاتب عن إعجاب الشعب السوداني بفن أم كلثوم رغم عدم تعوده على الأغاني الطويلة وميله للفنون الراقصة السريعة. فأم كلثوم حظت بمكانة كبيرة لدى المثقفين لم تحتلها فنانة أخرى، حيث كتب عنها الكثير مثل العقاد وتوفيق الحكيم، أحمد حسن الزيات، وزكي مبارك، وأيضا الشاعر العراقي الجميل صدقي الزاني، والشاعر المكذوب. وهنا سأل الكاتب ما هو السر وراء مكانة أم كلثوم، إن قدرتها على الحصول على إعجاب جميع الأذواق والثقافات بل والأجيال المختلفة. فكان رأي الشاعر السوداني محمد المهدي المكذوب أن أم كلثوم هي ديوان شوقي الذي يحظى بنوع من الإجماع الفني، وسيظل هذا الديوان باقيا في الأذهان. فأم كلثوم وشوقي يتطوروا ويحرصوا على الأصول في نفس الوقت، فهي تختار الشعر المرتبط بتراثنا العربي. فيرى المكذوب أن السبب وراء حب السودانيين لأم كلثوم هي أنها مست الإحساس العربي لديهم، فهم عاشوا في عزلة طويلة ولم يتصلوا بالبلاد العربية نظرا للاستعمار، فعندما غنت أم كلثوم مست لديهم إحساسهم العربي. أم كلثوم في السودان. زارت أم كلثوم الخرطوم لأول مرة في ديسمبر 1968، وتكريما لعلاقة مصر والسودان غنت: ومصر الرياض وسودانها عيون الرياض وخلجانها. واستقبل السودانيون أم كلثوم بالحب والقبلات والدموع. أقامت حفلتين بالخرطوم، وتفاعل الشعب السوداني معها كتفاعل الشعب المصري بل وأكثر. عندما كدت أموت مع أم كلثوم. عندما كنا في طريقنا إلى ليبيا كنت قلقا، فهل تنجح رحلة أم كلثوم إلى ليبيا كما نجحت في السودان؟ كانت الرحلة 10 مارس، ورفضت أن تركب طائرتها الخاصة وفضلت أن تسافر بطائرة الركاب العاديين. رحبوا بأم كلثوم في طرابلس لكن ليس في المطار، لأن المطار يبعد عن المدينة ب30 مترا. لكن هاجمتها الصحافة وقالوا: كيف لها أن تغني للحب ونحن نعيش في معركة؟ بعد أسبوع طارت أم كلثوم من طرابلس إلى بني غازي، حيث تعرضت الطائرة إلى مطبات هوائية هددتها بالخطر، وفقد الركاب أملهم في النجاة. لكن نجت الطائرة بعد نصف ساعة، ووصلت أم كلثوم إلى بني غازي وقضت 5 أيام، وأقامت حفلتين بين أم كلثوم وطلعت حرب. كان مسلسل أم كلثوم موضع حديث الناس ودهشتهم في نفس الوقت، حيث أن الناس اكتشفوا أن قصة حياة أم كلثوم هي قصة مصر أيضا. لكن مسلسل أم كلثوم عكس صورة أخرى غيرها، وكانت لطلعت حرب. وكان لظهور شخصية طلعت حرب رسالة إلى كبار المسؤولين في بنوكنا الذين كانوا يقدمون الملايين لأقاربهم وأصدقائهم وحتى أنفسهم بلا أسباب ولا ضمانات، حيث قال لهم: هذه أموال الشعب ودائع في البنوك، ولا يجوز التصرف فيها بهذا الاستهتار. رأسماليون وشعراء. بعد قيام ثورة 1952 لم يستطع حزب الوفد أن يصل إلى الحكم أكثر من حوالي 6 سنوات، فاهتم طلعت حرب بالفن وأنشأ استوديو مصر الذي تم فيه ميلاد صناعة السينما في مصر. بعد ذلك رأى أحمد الصاوي في طلعت حرب شاعراً، وعندما يتحول رجل رأسمالي إلى شاعر فذلك أعلى درجات الحب الحياة والناس والوطن. بعد ذلك سعى طلعت إلى صداقة أم كلثوم، وأتاح لها أموال البنك المصري لتنقذ نفسها وفنها من تجار الفن، ولولاه لتوقفت رحلتها الفنية العظيمة.